الله الله. الحمد لله هادشي فضل من عند الله سبحانه وتعالى. كنشكروا اللعابه على المجهودات اللي داروا العام كامل، كنشكروا المكتب اللي وفر لنا جميع الظروف، ومنهم كان رئيس باينة هادي، وكان عندنا مدرب في المستوى اللي مدوز كره بزاف و déjà كيعرف كيفاش يتعامل مع هاد les jeunes هادو، والحمد لله على كل شيء في الاول وفي الاخر. وبسم الله الرحمن الرحيم، كنشكروا بالبريس على هذه الاستضافة، كنشكروا الجماهير ديالنا ديال حي حساني اللي خرج حي حساني على المساندة ديالهم في تحقيقات الصعود هذا، وهذا الصعود جاب التمرة ديال العمل اللي قام بها السي عاشق شهاب، الادارة التقنية، الادارة الفنية. المقبلة غنضربوا لهم محطة عاوتاني في الصعود ديالنا للشطر الثاني هو. اول حاجة كنشكركم، كنشكروا المنبر الاعلامي ديالكم المحترم على الحضور وتغطيه هذه المباراة الاخيرة واللي كتبقى مقابله ديال التتويج. شكرا لكم وشرف لنا انكم تكونوا حاضرين معنا اليوم. فبعد المشكل اللي كان طرا العام اللي فات واللي ساهم في السقوط بالقلم ماشي بالقدم، فكان عندنا اصرار وعزيمة، وكانت عندنا رغبة اننا نرجعوا المكانة ديالنا الحقيقية، ونبينوا اننا فريق لا يقهر. هذا المجهود هذا وهذا الانجاز فكنهديو اللاعبين، خصوصا اللاعبين اللي استمروا معنا وبعد السقوط السنة الماضية، فحاولوا انهم يديروا اليد في اليد، وهذا الانجاز هذا فثمره هذا المجهود وثمره هذا الاتحاد ديال اللاعبين. كنشكر جميع المكونات ديال الفريق على هذا الانجاز، فبلا بهم ما كانش غيكون هذا الصعود. شكرا لكم جميعا وشكرا على المنبر الاعلامي ديالكم. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بالبريس وتبارطاجيو مع صحابكم.